طلعت راسه وين بس. راسه السم. متأكد راسه. سبحان الله. بس هم عطيه يسوي ليش نو؟ تجي تدور. تربط فيه ليه تربط فيه؟ عشان يكون داير سخانة. عشان كذا أنا كل ما أعمل حاجة الكوسة عندي بس المسلم قام مسخن. أول مسلم ما يجي شيء. ليش ريحة المعلقة فيها دي؟ قشرة؟ أصلا لما تكون ممكن. شوف راسها. أنا مرة طلعت واحدة من دي طلعتها بيضاء لقيت فيها دم فتحتها لقيت اللي هنا.